السلام عليكم. دونك اليوم ان شاء الله في هذا لو بروميي لايف بالنسبه لا فيسكاليتي ديال البروفيسور امجار. دونك غادي نشوفوا هذا الكان الاولاني اللي هو لو كان سانتيز نيميرو 1. هنا عطاونا واحد لونسومبل دي دوني كونطابل. عطاونا الشيخ دافي اور تاكس ديال لونتربريز اللي هو 3 مليون 500 مليون. عطاونا لو بينيفيس كونطابل افون امبو 14000. كيف ما كتعرفوا ان لو بينيفيس كونطابل هو لو ريزولتا كونطابل. Afin de déterminer le résultat fiscal, on vous communique certaines charges comptabilisées. عطاونا هنايا لو بينيفيس كونطابل اللي هو كيساوي 14000. وشنو خاصنا نحسبوا؟ حنا خاصنا نحسبوا دابا لو ريزولتا فيسكال. كيف ما كتعرفوا بان البروف امجار كيدير ديما دو فاز، يعني كيدير دو زيتاب. ايطاب الاولى اللي كتسمى كنحسبوا اول بارتي كنحسبوها هي لو ريزولتا كونطابل اللي كيتسمى ريزولتا كونطابل كيتسمى ريكتيفي. كنحسبوا الريزلتا كونطابل ريكتيفي هو الاول. اول ايطاب كنديروا هي هذه ديالها عاد باش كنشوفوا لو ريزلتا فيسكال. غادي نبداو لو ريزلتا كونطابل ريكتيفي تيغال هو لو ريزلتا كونطابل اللي كيعطيني اللي هو لو بينيفيس كونطابل افون امبو. كنزيدو عليه واحد لابارتي اللي كتسمى هو بريز دو شارج. كنزيدو عليه لي برودوي سيبليمونتير. كنقصوا لي شارج سيبليمونتير وكنقصوا لي روبريز دو برودوي. اشنو لي روبريز دو شارج معنيتهم؟ هما اي كوريسبوند ا دي زانيولاسيون دي شارج، يعني هما سون دي شارج اللي حنايا الكونطابل كيدوزهم بارمي لي شارج، وهما غير سون با دي شارج. يعني كنقصوهم من لو ريزيلت، يعني كنحاول انيليوهم. هادشي كامل غادي نشوفوه بالنسبه لهاد غادي نفهموا هادشي كامل. لي شارج سيبليمونتير بالعكس ديال هادو. شارج سيبليمونتير هما سون دي شارج او كونترير، هو ان الكونطابل ما دوزهمش بارمي لي شارج، وحنا اون دوا لي كونستاتي بارمي لي شارج. حنا خاصنا اون دوا لي كونطابيليزي. يعني الشارج سيبليمونتير هما بالعكس ديال او بريز دو شارج. دونك حنا قلنا هادو شنو كندير لهم؟ هادو كنقصوهم من لو ريزيلتا كونطابل كيتنقصوا كنديرو ما شارج سيبليمونتير، وهادوك لي شارج او بريز دو شارج كنزيدوهم. دونك هادشي كامل غنشوفو في هاد اللوكا هذا. غندوز بالكان الاولاني ان شاء الله نبداو باش نفهموا هادشي. دونك اول ايطاب كنديرها شنو كندير؟ شنو السؤال اللي كنطرح ديما لي زوبيراسيون كيعطينا؟ كل اوبيراسيون خاصنا نعرفوا واش هي شارج ولا ماشي شارج. الا كانت هي شارج، اذا اش غنفهم؟ ان الكونطابل راه دوزها صحيحه. ناقشوا الكونطابل دوز هادشي كامل بارمي لي شارج. اللي هي شارج كنخليها ليه، ما كنصحاش ليه، انا دوزها مزيانه. واللي ماشي هي شارج كنصحوها، كندير لها ريكتيفيكاسيون كونطابل، كنصحوها كونطابلون. غادي نبدا باوبيراسيون الاولى. طاكس سي فيكول اباتون سوسيتي. اللي خاصني نسول واش هذه شارج، واش زعما ماشي شارج معناتها واش كانوا كلاس 6 ولا ماشي كلاس 6. حنا كنعرفوا بان باش نفهم، باش نعقلوا على القضيه البرانسيب تاع خاصنا نفهموا، هو بان لي شارج عندنا عندهم جوج انواع. خاصنا نعرف عندنا لي شارج اللي كيكونوا كاينين، كيكونوا كلاس 6. لي شارج من كلاس 6 عندنا اللي كونوا داكتيف، هما اللي تيكونوا في كلاس 2 ولا كلاس 3 ولا كلاس 5. وعندنا عاوتاني لي برودوي هما كاينين كلاس 7، يعني بادين بالشيفت نيفو 7. وعندنا باسيف. لي زيليمون دو باسيف هما اللي كاينين كلاس 1 وكلاس 4 وخاصة كلاس 5. ولكن شنو خاصنا نفهمو؟ خاصنا نفهمو في الاوبيراسيون واش هي فريمون سي اون شارج ولا ماشي ما كانش شارج. غتكون اما كون داكتيف كلاس 2 كلاس 3 كلاس 5. عاوتاني اما كنلقاوها برودوي، اما كتكون برودوي صحيحه، ولا ما كتكونش برودوي كتكون كلاس 1 كلاس 4 كلاس 5. هادشي كامل غادي نشوفو دابا في كل اوبيراسيون تفهموا هادشي اللي كندير. غادي نبداو بالاوبيراسيون الاولانيه. قلنا لوبيراسيون الاولى هي تاكس سي فيكول ابارتون ا لا سوسيتي. يعني هذه خاصني نعرف اش هي طاكس. هي خصنا الضريبه، خصنا واحد لا طاكس، واحد الضريبه على الطوموبيل، على اي فواتور. اذا لا طاكس سي فيكول فين كتدخل كونطابلومون؟ خاصنا نعرف فين كتدخل، واش الشارج ماشي شارج. لي طاكس فين كيدخلوا؟ فواحد لو كونت اللي كيتسمى امبو اي طاكس. ها هو كيلقاه
امبو اي تاكس راه كاينه في كلاس امبو اي تاكس، يعني كاع لي تاكس كاملين، اي تاكس خلصناها، اي تاكس كندخلها في هذا لو كونت امبو اي تاكس. اذا هنايا كلاس، اذا هذا كلاس 6 بدي في الشيفر 6، اذا سي اون شارج. اذا الاولانيه غنفهم منها راه سي اون شارج، اذا هذه ما عندي ما نصحح فيها. اصلا الكونطابل ديجا دوزها بارمي لي شارج، عندنا موديل كونطابل هادشي كامل راه دوزو بارمي لي شارج. كنا غير حنا كنفيريفيو، كنشوفوا واش هي فريمون شارج عندي ما نصح لي فيها، ولا ما كانش شارج كنصحها ليه. اذا الاولانيه سي اون شارج كلاس 6 ما عندي ما نصح فيها كونطابل الاول، اذا با دو ريكتيفيكاسيون كونطابل ما عندي ما نصحوا فيها الاولانيه. نمشيو الثانيه، بيناليتي فيسكال. شنو البيناليتي؟ هما العقوبات. العقوبات و انسيفيزونس لا ديال تي في. العقوبات شنو كيدخلوا قلنا؟ العقوبات كاين في واحد لو كونت هو اللي كيتسمى بيناليتي اموند فيسكال. فيما نشوف لي بيناليتي ولا لي زاموند ولا لي ماجوراسيون، هادوك كاملين كنلقاهم في هاد لو كونت اللي كيتسمى بيناليتي اي اموند فيسكال اي بينال. حنا نشوفوا 6583، ها هو لو كونت هو هذا، بيناليتي اي اموند فيسكال او بينال. اذا هذا فين كاين؟ كلاس 6 سي اون شارج، ها هو. اذا بغيت تنشر اذا ما عندنا نصح فيه كونطابل هما، اذا انت هي صحيحه، اذا هذه لوبيراسيون هذه حتى هي، اذا كونطابل هما ما عندي ما نصح فيها مزيانه. كنمشيو لوبيراسيون الثالثه، achat de fourniture de bureau dont 25% n'a pas été consommé à la fin d'exercice 2019. هنايا قال لي achat de fourniture de bureau dont 25% n'a pas été consommé. اول حاجه باش نفهم انا هاد لوبيراسيون هذه، عطاني 25، قال لي achat de fourniture de bureau. fourniture de bureau. قال لي دون 25% n'a pas été consommé. N'a pas été consommé. يعني اول حاجه كل ما قالش لي هاد لافراز، كل ما قالش لي دون 20، كل ما قالش لي هاد لافراز هادي، كل ما عطاني دون 25% n'a pas été consommé قال لي اشا دو فورنيتي دو بيرو. انا فهم بان فين ندوزوها كلاس 6 كاين واحد لو كونت اللي كيتسمى اشا دو فورنيتي دو بيرو. ها هو نمشيو بلون كونطابل نلقاو كلاس 6 عندنا كونت اشا دو فورنيتي دو بيرو. ها هو اشا دو فورنيتي دو بيرو، شحال الكونت ديالو 6122 61227. يعني هو الكونت اذا كلاس 6، ولكن هو منين قال لي مزيد هاد الكلمه زاد لي، هاد الكلمه قال لي دون 25% n'a pas été consommé، ما كتبقاش في كلاس 6. يعني هاد المونطون هاد ماشي كل عاد 25% هادي، هاد 25% هادي كتدخل في واحد لو كونت شنو كيتسمى اي حاجه كنشريها وما تنكونسوميهاش كامله، لا بارتي كي نا با ايتي كونسومي كتدخل في واحد لو كونت اللي كيتسمى شارج كونستاتي دافونس كونتابيليتي. اذا كونطابل من بعدا خاصنا نحسبوا المونطون كي نا با ايتي كونسومي اللي هو 25%. كي كنديروا ليه لو مونطون كي نا با ايتي كونسومي، كنشدوا المونطون اللي عندنا، المونطون اللي عندنا فينا هو هنايا، المونطون جلوبال هو 24000 ونضربو في 25%. يعني غنشد غنضربو 24000 24000 فوا 25%. نحسبوا هذا المونطون هذا ونشوفوا شحال يعطيني. غنديرو 24000 فوا 0.25 ولا 25% فوا 0.25 تيغال عطاني 6000. اذا هو 6000
المونتور تاعنا 6000 درهم. اذا هاد لابارتي 6000 درهم نورمالمون فين خاصنا ندخلوه؟ فواحد لو كونت اللي كيتسمى شارج كونستاتي دافونس. لقاش اي حاجه كنشريها ما كتكونسوماش كامله كتدخل في لاكونتابل في واحد لو كونت اللي كيتسمى شارج كونستاتي دافونس. ها هو بلو كونطابل. بلو كونطابل لو كونت ديالو 3491 بلو كونطابل. شارج كونستاتي دافونس هو هذا 3491 كيتسمى شارج. اذا هذا ماشي كلاس 6 الا لاحظتوا مزيان باش بادي كلاس 3. اذا كلاس 3 ماشي كلاس 6. اذا ماشي شارج هذا. اذا ما بقاش ندوزو في شارج ندوزو في كلاس 3. كما رجعوا الوقت كما قلت لكم في الاول كنت قلت لكم بان قلت لكم كلاس 3 سي ان كونت داكتيف. اي حاجه بديها بكلاس 2 ولا كلاس 3 ولا كلاس 5 كتكون كونت داكتيف. اي كونت بادي بكلاس 6 هو اللي شارج. الكونطابل دار خطا. الكونطابل فين دوزها كونطابل هما؟ خاصنا تعرفوا فين الكونطابل دوز هذا المونطون هذا كامل. دوزو في اشا دو فورنيتور دو بيرو. دوزو في كلاس 6 دوزو هاد لو كونت هذا اللي قلنا قبيله. دوزو هنا اشا دو فورنيتور دو بيرو. اشا دو فورنيتور دو بيرو قلنا قبيله 6122 227. دوز هنايا الكونطابل دوز المونطون كامل كلاس 6 اعتبروا كله شارج. دار خطا الكونطابل. اذا حنايا اول حاجه كنديروا عند طريقه الامجار خاصكم اول حاجه ديروها خاصكم دوزوا الخطا ديال الكونطابل. عا باش كنديروا ليه عا باش كنصحوا الكونطابل هما كنديروا ليه ريكتيفيكاسيون كونطابل. اذا بعد اول حاجه خاصنا ندوز كونطابل هما كيفاش خاصنا توجد لوبيراسيون كونطابل هما كيفاش دوزها كونطابل وكيفاش دوزها كونطابل. كيفاش دوزها ندير هو اشا دو فورنيتور دو بيرو. فورنيتور دو بيرو نكتبها كان فورنيتور دو داير في الدي بي وكريدي تاعنا لا بونك ولا لا كيس على حسب باش خلصنا بالشيك ولا اسبيس. ولو كنت يدوز هو بكونطابل دوز 61227 ولا بونك راه باينه مثلا 5141 ودوز المونطون هو كامل اللي هو شحال دوز 24000. هو بالنسبه لي هو اعتبر كل شارج. ولكن حنا قلنا هذا المونطون ماشي كله شارج ماشي كله 10 فوتي فيرو. حنا قلنا واحد لابارتي اللي فيه هاد 6000 هادي هاد 25% حنا حسبناها دابا فين كتدخل 6000 كتدخل في الشارج كونستاتي دافونس. يعني هاد المونطون هذا خاص يدوزو نورمالمون فواحد لو كونت اللي كيتسمى شارج كونستاتي دافونس. يعني هاد المونطون هذا راه غلط. يعني هو خاص يدوز فواحد لو كونت اللي كيتسمى شارج كونستاتي دافونس. يعني هذا خاصو ندوزوه شارج كونستاتي دافونس اللي هو الكونت ديالو 3491. كيفاش كندوز كونطابلومون لوبيراسيون؟ خاصك تدوز كونطابلومون نورمال. قلنا لوبيراسيون كونطابلومون كيفاش كدوز. كندوزو هنايا في الدي بي نورمالمون شارج كونستاتي دافونس ندير في الدي بي عوض ما ندوز هذا خاصني ندوز شارج كونستاتي دافونس. اذا باش نصحح هذا الكونطابل ندوزو في الدي بي خاصني ندير له انيلاسيون واحد اي شارج. الا بغيت نحيدها بغيت نتخلص منها نرجع زيرو كانت غلطه كتسمى كونتر باساسيون كندير لها انيلاسيون كنديرها في كريدي. يعني هذا الكونت كان في الدي بي غنمشي نكريديتيه. ها هو غنديرو في كريدي غادي نديرو في كريدي اشا دو فورنيتور دو بيرو. واش عندي في الدي بي عندي في الكونت صحيح اللي خاصني نورمالمون يكون اللي هو شارج كونستاتي
constaté d'avance. ولو كونت ديالو 3000 هو 3491. يعني كنسولفي هذا كنكريديتي كنفدي باش نكريديتي هاد لاشارج هادي هاد لو كونت 6127 كنفدي باش نكريديتي وكندير بلاصتو هذا صحيح. يعني خاصنا ديما ندوزو لوبيراسيون كيف دوزا كونطابل غلطه ونصحوها كونطابل. حنا واحد القضيه دابا هادي كالكونطابل ندوزها في شارج، يعني كنزيدها في شارج وهي ما خاصهاش تكون شارج، يعني كتدير لها انيلاسيون. كيف كتسمى هاد الانيلاسيون؟ هادي كتسمى روبريز دو شارج. هي كتسمى في اللونغاج اللي كنسميوه في اللونغاج اللي كيدير في الابجار كتسمى روبريز دو شارج، يعني كندير انيلاسيون دا شارج كتسمى روبريز دو شارج. اذا دابا فهمنا لوبيراسيون الاولانيه كونطابلوم، موراها كنمشيو لوبيراسيون الثانيه. كنقرا التمرين ديالي كنكمل. حنا فهمنا بعدا لوبيراسيون الاولى صحيناها كونطابلوم وقينا ان خصنا ندير لها روبريز دو شارج. هو المونطون تاع شحال؟ المونطون هو واحد القضيه. هنا المونطون كنحطو سمحوا لي بالنسبه للمونطون كنحطو شحال؟ كنحطو 6000. هي اللي عندنا خاطر عندنا غير 6000 هي اللي خاصنا ندير لها ريكتيفيكاسيون كونطون غير 6000 6000 وهنا 6000. لقاش هنا نورمال ما بقاش المونطون كامل نديرو، ماشي خاص ندير 24 كامله. حنا كتبنا على 6000 خاصنا نكريديتيو ونقصوها غير 6000. هي دوزا كونطابل غلطه دوزا في كلاسيس هي خاصها تكون هنا. لوبيراسيون اللي دوزنا نمشي نكمل التمرين ديالي. نمشي نقرا عاوتاني السالير ديكزيرسيس 45000. Son salaire correspond à un salarié qui n'exerce aucune fonction au sein de l'entreprise. هنايا عطاوني واحد السالاري كيجبد 45 مليون. Son salaire correspond à un salarié qui n'exerce aucune fonction au sein de l'entreprise. يعني هاد البيرسون هذا حتى كتسمى موظف الاشباح. موظف الاشباح ملي كتخلص بحال حنا كنوهموا لا طبعا اننا كنخلصوا واحد الموظف ولكن هو في الغيتي ما كاينش عندنا موظف في شركه. كونطابلومون الدوله معليش الدوله معليش تقول لي خطا كونطابلومون. كونطابلومون نقدروا كندوزو كلاسيس ما كاينش مشكل. لي شارج كندوزو خاص كاين الصالير كاين كلاسيس ها هو. كاين واحد لو كونت اللي كيتسمى ريمينيراسيون دي بيرسونيل. ها الكونت ديال الصالير فيما كنخلصو الصالير كنديرو فهاد لو كونت 6171 ها هو ريمينيراسيون دي بيرسونيل. يعني كلاسيس سي اون شارج ما كاينش مشكل فيها لان كونطابلومون صحيحه. ما عندي ما نصحو فيها كونطابلومون كلاسيس. انت نشوفو المشكل نشوفو في لو كوتي فيسكال. اما دابا حنا كونطابلومون بور لانستون عندنا مزيانه ريمينيراسيون كلاسيس صافي ندوزو عاديه ما عندنا ما صح فيها كونطابلومون. اصلا الكونطابل تو دوزها كلاسيس اذا ما عندي ما صح فيها. كنجي عاوتاني كوتيزاسيون patronale relative au salaire de 45000 CDC pour 7600. دونك هاد البيرسون هذا اللي كيشد 45000 درهم في الصالير هو هذا اللي عليه شنو كنخلصوا عليه حتى لي كوتيزاسيون باترونال اللي هما شنو هما سي ان اس اس لا سيمير لا روتريت داكشي لا كيس سوسيال كنخلصوا عليه. فين كيدخلوا هادو فين كيدخلوا حتى هما في بلون كونطابل كيدخلوا فواحد لو كونت اللي كيتسمى شارج سوسيال. وفي بلون كونطابل واحد لو كونت اللي كيتسمى شارج سوسيال ها هو هما لي كوتيزاسيون. نطلع لكم ما بقاش يبان لكم. الشارج سوسيال ها هما الشارج سوسيال غادي نلقاوهم فين هما. ها هما لي كوتيزاسيون وكيز دو روتريت كوتيزاسيون هادشي كامل فين كيدخلوا هاد لو كونت اللي كيتسمى الشارج سوسيال. يعني داخل ليا هنايا في شارج هادشي كامل. اذا انت من كلاسيس وحنا كنتكلم سي اون شارج اذا فاش مشكل. اذا سي اون شارج اذا ديما نصحوا فيها كونطابلوم. كنمشيو دابا الكوتيزاسيون باترونال فيها حتى هي قلنا اي حاجه فيها كوتيزاسيون باترونال كلاسيك سي اون شارج ديما نصح فيها. غنمشيو للبريم دو ترافاي توني شنو البلوزه ديال الخدامه
اذا هذه سيتي شارج نورمال عاديه. هذا شارج عندها علاقه بالاكسبلوطاسيون، فهمتي؟ كتدخل كلاسيس اللي ما عندنا صح فيها كونطابلومون. الكونطابل هي مدوزه بواحد الشارج اللي مزيانه. لي طاكس قلنا اي حاجه فيها لا طاكس كتدخل واحد الكونت اللي كيتسمى امبوي طاكس كلاسيس سيتي شارج اللي ما عندنا صح فيها كونطابلومون. غنجيو لهادي مارشونديز بيي مينو اونكور روسي لا كونطابيليتي. كتعرف واحد البرانسيب معروف، لو برانسيب كنتبازو ديما على لا ريسيبسيون دو مارشونديز. اذا السلعه وصلتنا راه سيتي شارج كندوزها في 10 مارشونديز كلاسيس عاديه. ولكن الا السلعه ما وصلتنيش هنا كندير شنو هي نون اونكور روسي. فالسلعه ما كتوصلنيش ما بقاش ندوزها في لو كونت 10 دو مارشونديز كلاسيس. كندير واحد لو كونت اللي كيتسمى شارج كونستاتي دافونس. كاين واحد لو كونت كونطابل اللي كيتسمى شارج كونستاتي دافونس. فالسلعه ما كتوصلنيش كندوزها في واحد لو كونت اللي كيتسمى شارج كونستاتي دافونس. ولكن الكونطابل فين ندوزها؟ حنا بقيت نعرف كيفاش ندوز الكونطابل. الكونطابل ندوزها بحال هكا كونطابل هما. الكونطابل دار خطا يعني ايوا دمي يديفيتي شارج كونستاتي دافونس ماشي ديفيتا. مشى ديفيتا 10 مارشونديز ما نديروها. يعني الكونطابل حنا دابا كنصحو اول حاجه كندوزو الخطا ديال الكونطابل كندوزو في الاول كما كيدير امجار يعني كيدوز الخطا عاد باش كنشوفوا اشنو خاص يكون نورمال كنصحوها كونطابل. دونك هنا لا فوت كونطابل ديال الكونطابل دوزها هنايا دوزها في هاد لو كونط مشى دوز اشا دو مارشونديز ولا كريديت لا بونك ولا لا كيس ولا فورنيسور على حساب باش خلصنا. اذا كانت الشيك لا بونك كانت اسبيس لا كيس الا كانت الكريدي كنديرو فورنيسور. حنا دابا كيهمناش كيهمنا هو الكونت كاين في الديبي كلاسيس دوز كونطابل دوزها في 6111 دوز لا بونك 5141 ودوز المونطون. شحال المونطون عطاونا لوبيراسيون 186000. اذا المونطون هو 186000. المونطون هو 100 دوزها في الديبي وفي الكريدي. ولكن الخطا الكونطابل هي ماشي الشارج هنا اللي فين كتدخل فاش كتشوف المارشونديز موس كتدخل واحد الكونت كيتسمى شارج كونطاتي دافونس. يعني هو هذا لو كونت كتكون في 191. اذا هذا قلنا ماشي شارج هذا كيتسمى واخا هو سميتو شارج كونطاتي دافونس راه ماشي شارج كلاس 3 سي ان كونت داتيف. اللي خاصنا نحيدها من كلاسيس ندير لها روبريز دو شارج. روبريز ندير لها انيلاسيون كنشد ديما نرجع في تخيلي ها هي اشا دو مارشانديز. واش نديرو في الديبي لو كونت خاص يكون نورمالمون اللي هو شارج كونستاتي دافونس. شارج كونستاتي دافونس. ولو كونت ديالو بيان سور هذا 3491 وهذا 6111. والمونطون المونطون اللي عنده شحال المونطون اللي عنده هو هذا 186 في الديو في التخيل 186. اذا دابا هنايا درنا عاوتاني غوبريز دو شارج. ها غوبريز دو الثاني هو هذا المونطون 186. يعني دابا بقينا هنايا باش نعاود نتفكر نعاود ديما نعقل. بقينا المونطون الاول غوبريز دو شارج الاولى صحينا كونطابلومون هي اوبيراسيون الاولى هي درنا هي سميتو ديال اشا دو فورنيتور نون ستوكابل هادو. ودابا الثانيه بقينا هي عاوتاني 186. غنمشي دابا لوبيراسيون الثالثه نقرا عاوتاني لوبيراسيون اللي عندي موراها وفيها انا مارشونديز قال لي هنايا غوسي هذه خديناها جاتنا المارشونديز. اذا فاش كتجي السلعه ما كيبقاش يهمني الفاكتوره ولا ما جاتنيش. اللي كيهمنا حنايا اننا هنا هاد لو كونت غندوزو كلاسيس غندوزو في اشا دو مارشونديز. فاش كتكون المارشونديز غوسي ما تبقاش تفكر يعني غندوزها في لو كونت اشا دو مارشونديز غندوزها في شارج عاديه.
قلنا لي ماجوراسيون دو غوطار، لي ماجوراسيون قلنا لي بيناليتي، لي ماجوراسيون، لي زاموند ديما تيكونوا في كلاسيس، ما نبقاش نفكر فيهم نجي شارج. واحد الكونت اللي كيتسمى بيناليتي امون فيسكال، هي هذيك كلاسيس مزيانه ما عندي ما نصحوا فيها. افونس فيرسي او فونيسور، هنا لافونس نعطينا حنا عطينا افونس سباق، عطينا الفونيسور ديالنا باش نعطي افونس. واش افونس سي اون شارج؟ واش دابا واش نورمالمون واش نعطينا افونس الفونيسور غادي ندوزوها حنا في اشهر مارشانديز؟ لا، الكونطابل دار خطا، لقاش لافونس فين كيدخل واحد لو كونت اللي كيتسمى ها هو لو كونطابل. فيما كنعطيو شي افونس شي فونيسور كندوزو في هذا لو كونت 3411. ها لو كونت 3411 3411 كيتسمى فورنيسور افونس يا كونت. ها هو فورنيسور افونس يا كونت فيرسي سي كومون ديسبلاتاسيون، يعني حنا كنديرو هاد لو كونت ديالنا فيما كنعطينا شي افونس شي فورنيسور كنديرو في هاد لو كونت. اذا الكونطابل دا خاطئ فين ندوزو؟ هو كونطابل ندوزو في كلاس 6 وخاصو يدير كلاس 3. اذا اول حاجه غنديرو لافوت كونطابل، دوز كونطابل اللي كتسمى ليه كونطابل ندوزوها هي الاولى باش نصحوها. يعني كونطابل دوز هنايا كونطابل دوز اشهر مارشانديز ديالي الخطا ديالها اصلا دو مارشانديز ديالي دوز كريدي لابون ولا لا كتحسب باش تخلصو ديما نديرو بون. وهو دوز هاد الكونت في 1111 دوزو كلاسيس ودوز لابون نساو فين نقدرو وشحال دوز المونطون. عندنا المونطون هنايا، المونطون هو 140000. هنايا المونطون هو 75000 75000 دوزها في الديبي ودوزها في الكريدي. اذا باش نصحو كونطابل واش خاصنا نديرو؟ خاصنا هاد لوكونت اللي كان في الديبي خاصنا نكريديتيو، ندير في الكريدي اشا دو مارشانديز لقاش خطا غنسولدي هاد لوكونت ندير ليه روبريز حين درناها ليه نص المونطون 75000 كامل. واش خاصنا ندوزو بلاصتو، خاصنا ندوزو بلاصتو واحد لوكونت اللي كيتسمى قلنا هذاك الكونطابل ديال لافونس فورنيسور افونس اي اكونت. هادو الكونت ديال افونس كونت افونس اي اكونت. الكونت ديال البون كونطابل هو 3411 وهذا 6111 والمونطور كندوزو في الديبو كريدي. اذا الكونطابل دار خطا يعاود ميكريديتي هذا اللي بدا حنا صحينا لي كونطابل. اذا حنا درنا غوبريز دو شارج دابا الى حكم دابا صحينا 3 شارج، حنا اشو دو فورنيتير، صحينا عاوتاني اوبيراسيون الثانيه اللي هي درنا هذه المارشانديز نون روسي. اوبيراسيون الثالثه هي لافونس. ماشي نكمل عاوتاني التمرين ديالي يعني شي حاجه نصحوا عاوتاني كونطابل. درنا لافونس كملناه. لي دون شنو هما لي دون؟ هما التبرعات. لي دون كاين كلاسيس كيف ما قلت لكم ديك النهار ما كنتش عارفكم بريزونسيل. عندنا لي دون كاين كلاسيس، كاين واحد الكونت اللي كيتسمى لي دون ها هما لو كونطابل غادي نلقاوهم كلاسيس. لي دون ليبراليتي لي دون ها هما لي دون ليبراليتي ايلو، يعني كاع لي دون هذوك كيكونوا كلاسيس ماشي شارج. اذا بعدنا ما نصحوا فيهم. اذا كونطابل هو صحاح. اذا كاع لي دون بصفه عامه كلاسيس يعني بعدنا ما نصح فيهم كونطابل. لي دون اوكترويي شي كامل بعدنا نصح فيه كونطابل. غنجيو لا بريم داسيرونس. بريم داسيرونس انسوندي بيي لو انديس 2019 خلصنا واحد لا بريم دانسوندي. واحد القضيه خاص تعرفها، حنا خدامين في 2019 في التمرين ديالنا. حنا خدامين 2019 في التمرين. حنا هذا السؤال
انت واش عاطيني هنا الريزيلتا كونطابل ديال قسنا 2019، يعني حنا خدينا 2019، ولكن حنا خلصنا واحد لابريم داسيونس اللي خلصناها، خلصنا واحد لاباتي 2019 اللي هي خلصنا شهر 10 11 12، يعني 3 شهور ديال 2019، وخلصنا 7 شهور ديال 2020 ديال واحد العام، العام الجاي. كونطابل فاش كنخلص شي حاجه ديال العام الجاي فين كندوزها؟ فاش كيعطيني خلصت شي حاجه انا خلصت هذا العام، ولكن هي ساعه شي غنستافد منها انا حتى العام الجاي. يعني كتسمى الشارج كونستاتي دافونس. كيفاش كنحسبوهم؟ كيفاش كنلقاو المونطون ديال لي شارج كونستاتي دافونس؟ نورمالمون لي شارج كونستاتي دافونس كيساويو، كيفاش كنلقى المونطون ديال شارج دافونس؟ كنديرو شدو المونطون 42 اللي عطاني التمرين، ياك 42 كنضربو هادي ما فيهاش، كنضرب في المده ديال 2020، كنضرب في هذيك الشهور يعطيني 2020 هادو هاد 7 شهور هادي كامل. باش يعطيني 30 شهر 4 نضرب في شهر 4 نضرب في 4، عطاني لو 39 نضرب في 9، يعطيني 7 نضرب في 7 نضرب في 7 تنقسمو كيفاش فاش كنقسم على المجموع. شحال من شهر عندي الكونطرا شحال فيها كامله؟ يعني شحال عندنا هنا في 2019 عندنا 10 11 و12 3 شهور 2019. واش عندنا في 2020 7 شهور، الا جمعنا واش يعطيوني كان المجموع كامل؟ هي 10 شهور. نقسمو على 10 نضرب في 7 ونقسم على 10، يعني نضربو في 7 نضربو في 7 ونقسمو على 10 ونحسبو هذا واش يعطيني. يعني غادي نديرو 42000 multiplié par 7 divisé par 12 غادي نلقاو 24500، نلقاو 24500. 24500 ديالهم. دوك هذه الشارج كونستاتي دافونس باقي المونطون ديالهم. دابا ابخي ملي لقيتهم كنمشيو ندوزو بعدا اول حاجه كونطابل من الخطا ديال الكونطابل باش نصحوا الفيسكال كما كنديروا ديما. كونطابل شنو دار الكونطابل؟ كيدوز هاد لوبيراسيون، نديرو كيفاش دوز الكونطابل بعدا الكونطابل من الخطا ديالو باش كنصحوا كيفاش خاصو يكون نورمال. اول حاجه الكونطابل عاود بيدوز شارج كونستاتي دافونس ودوز المونطون كامل فين دوزو، دوزو كامل في بريم داسيرونس، دوزو في كلاسي دوزو في كونت بريم داسيرونس، دوز مونطون بحال هكا. هاديك كريديتي لا بونك ولا لا كاس. شحال المونطون اللي دوزها الكونت هذا؟ لو كونت ديال هذا هو 6134 وهذا 5141. شحال دوز في المونطون؟ ودوز المونطون كامل دوزو هنايا، دوز المونطون 42 دوزو في الديون الكريدي. ولكن دابا حنايا شنو قلنا؟ حنا قلنا واحد لاباتي اللي هي شحال هاد لاباتي هادي حتى دابا اللي هي 29400 24500. هادي ماشي شارج ماشي بريم داسيرونس، لان فين كاين بريم داسيرونس كاين في هاد لوغونت، كاين في هو دوزا في هنايا كاين في كونطابل 6134 بريم داسيرونس كلاسيس. الوغ نورمالمون هي ما خاصهاش تكون كلاسيس، خاصها تكون اللي خاصها ندوزوها في الشارج كونستاتي دافونس ديال لاباتي، يعني خاصنا نحيدوها من هنايا نكريديتيو بريم داسيرونس ياك. كان بحال كنسولديو كندير له ريبريز دو شارج بريم وكنديرو في الكريدي واحد لو كونت اللي كيتسمى
charge constatée d'avance. Charge constatée d'avance. هنا كنديرو لو كونت اللي هو شحال لو كونت ديالنا هو 6491 وهذا 6134 وكنحطوا لي كونت. شحال اللي عندنا لي كونت لي مونطون عندنا في الشارج كونستاتي دافونس وهنا بريم داسيونس غنمشيو للشارج كونستاتي دافونس كنحطوا 25400 كنديرو في الديبو الكريدي 24500 تماما 24500 كندير في الديبو الكريدي 24500 24500 بحال دوك هنايا هاد البريم داسيونس درنا غوبريز دو شارج يعني كان الكونطا مدوز فهمتي مدخله في لي شارج 24500 حنا كنكريديتيوها وكندوزو بلاصه الكونت كنديوها لكلاس 3 شارج كونستاتي دافونس 24500 اذا كنظن دابا فهمنا كاع اللي دوزنا كاع لي زوبيراسيون كملناهم يعني مبقى ليا والو لوبيراسيون فيها كاع نصحى كونطابلومون ملي نكمل دابا هادشي كنحسب لو ريزولتا كونطابل يكتيفي كنطبقو القاعده ديالنا قلنا لو ريزولتا كونطابل يكتيفي شنو كيساوي نعاودو نرجعو ليه كيساوي قلنا لو ريزولتا كونطابل اللي كيعطيني العادي كتجي ريبريز دو شارج وكنزيدو برودوي سيبليمونتير وكنقصو الشارج. واحد القضيه دابا هنا في التمرين هذا كاع عندنا لي برودوي واخد البرودوي كاع ما درناهم نشبع لي الشارج هذا البرودوي ما قصناهمش نهائيا كاع ما عندنا في التمرين لي برودوي دونك عندنا نشدو ريزلتا كونطابل او معطيه التمرين في دوني نطبق هذه القاعده هذه عندنا لو ريزلتا كونطابل شحال كيساوي ها هو البينيفيس كونطابل افو امبو هو 14000 عطاولي اذا عندي لو ريزلتا كونطابل ريكتيفي تيغال دونك غادي نكتب لو ريزلتا كونطابل ريكتيفي تيغال ريزلتا كونطابل اللي هو 14000 بينيفيس كونطابل افو امبو 14000 قلنا ديما كنزيدو لي روبريز دو شارج شنو هادي روبريز دو شارج هما هادو كاملين اللي حنا صحيناهم كونطابلهم كيتسموا روبريز دو هما كاع لي شارج اللي دايرهم في الكريدي باش تفهموا مزيان كاع لي شارج اللي كدوزوهم في الكريدي كيتسموا روبريز دو شارج كاع اللي صحيناهم حيدناهم اللي كانوا في الشارج ونقصناهم دايرهم في الكريدي كيتسموا روبريز دو شارج الا تفكرنا مع كنت كنمحيهم اول اوبيراسيون كنا دوزنا قلنا في روبريز دو شارج هي هذه بوينتو دو بيرو كنا خدينا 24 ضربناها في 25% كنا لقينا فيها هي هذه كنلقاها 6000 اذا غنزيدو لا بروميير روبريز دو شارج هي 6000 عاوتاني كنا لقينا مارشانديز روسي نو ماشي روسي نو اونكور روسي مارشانديز نو اونكور روسي فين هي ها هي 86000 هي غادي نزيدوها هي روبريز دو شارج وغنزيدو وثاني نقلب شنو عندي من غير هادشي عندي لافونس تا هو درنا ليه روبريز دو شارج هو نقص كونطابل كندوزو فيه شارج 75000 75000 وغنزيدو عاوتاني من غير لافونس
بريم داسيغونس. بريم داسيغونس قلنا حتى هي حسبناها لقينا فيها 24500. هي غوبريز دو شارج، هي اللي نزيدوها 24500. صافي ملي كنجمع هادشي كامل كنلقاو لو ريزولتا كونطابل ريكتيفي بحال كيساوي عندنا في الدوكا ديالنا. غنديرو 14000 14000 زائد 6000 زائد 186000 زائد 75000 زائد 24500 تيغال 35500. 35500. كنظن مغلطناش في شي حاجه. هي عندنا 14 عندنا 6000 قلنا 6000 ديال سميتو. عاود نفكر، عاود نفيريفي. عندنا الاولى 14000 هو ريزولتا بينيفيس كونطابل. قلنا نزيدو عليه اول شهر صحينا هي شنو هي؟ صحينا هذه اللي لقينا فيها 6000. هذه 6000 هذه ما صحيناهاش، هذه ما صحيناش، ما صحيناهاش، ما صحيناهاش. جينا لهنايا صحينا هذه. إذا هذه كلها قلنا درنا انيلاسيون. هي 186000 186000 شي درنا 186000 زدنا 6000 ديال الاشهر الفوريتير نون كونسومي زدنا ديال مارشانديز نون روسي 75 ديالها زيدت 75 قلنا ديال لافونس. لافونس هو قلنا غنزيدوه حتى هو غوبريز دو شارج، حتى هو ماشي شارج، هو كونطون دو زيبان شارج. وزدنا بريم داسيغونس اللي هي شحال ما مونطي بريم داسيغونس. كنا حسبناه كنت لقيت فيه بريم داسيغونس كانت فيه 24500. 24000 24500 هي هذه. دونك لقيت 305500. هادو الريزلتا كونطابل ديال اكسيفي. دابا كملنا السؤال الاولاني. السؤال الاول فهمناه. دابا ملي كنحسب لو ريزلتا كونطابل اكسيفي غادي نمشيو دابا نحسبوا ليطاب الثاني اللي كنديرو سو كون ابيل ايطاب 2. كنحسبوا لو ريزلتا فيسكال. لو ريزلتا فيسكال بالطبع فاش تبغي نحسبوا الريزلتا شنو كنديرو؟ كنصايبوا ان طابلو، واحد الطابلو اللي كيتسمى طابلو دو ريانتيغراسيون ديال الريزلتا فيسكال. هاد الطابلو هذا كيفاش كنديرو ليه؟ هاد الطابلو هذا باش نكونوا خدامين شويه بيان اورغانيزي. l'état fiscal de comptabilité bureau. Donc, l'état fiscal نقدروا الطابلو اللي كنديرو الطابلو بحال هكا كنديرو ليه. شنو كنديرو في الطابلو هذا؟ هاد الطابلو كنديرو فيه هنا كنديرو فيه كنكتبو فيه لي زيليمون إليمون. وهنا كنديرو
ريانتيغراسيون ولا كنديرو ديديكسيون. هذه كتسمى ريانتيغراسيون ولا كتسماو لي ديديكسيون. هنا كنديروهم ناقص وهنا ريانتيغراسيون زايد. ماشي معنيتها ريانتيغراسيون، يعني هما لي شارج اللي خاص الضريبه نقيسوها عليهم، ماشي ديديكسيون. هما لي برودوي اللي كيتنقصوا ليا من الضريبه. كنحسبوا لي شارج كنديروا ريانتيغراسيون، يعني كندخلوهم باش نخلص عليه لامبو. يعني فاش كنسمع ريانتيغراسيون يعني كنخلص عليه لامبو، ماشي ديديكسيون. يعني هاد لو بيان كيتعفى ليا من الضريبه، كتنقص ليا من الضريبه. هذه اون برانسيب اللي كتسمى ريانتيغراسيون ديديكسيون. حنا غادي نبداو نخدموا كل اوبيراسيون، نفهموا كيفاش كنديروا، كيفاش كنصايبوا هذاك الشيء فيسكال، زعما كوتي فيسكال اللي كتسمى ريكتيفيكاسيون فيسكال. تنقرا التمرين ديالي، كنقرا من الاول كنبدا. طاكسي فيكيل ابارتون سوسيتي، قلنا هذه الشارج مزيانه، سيتي شارج عاديه حتى فيسكالمون. باش كنعرفوها واش، اول حاجه خصنا نعرفوا واحد القضيه مهمه. فاش كندير الكوتي فيسكال شنو كندير؟ دي زيتاب مهمين خصنا نعرفوهم. عندي واحد ديماج خصنا نعرفهم. اما تنقولوا لي شارج، حنا هذيك كنهضروا على لي شارج زعما ما كنهضروش على لي برودوي. البرودوي نشوفهم شي تمرين. لي شارج اما تنقولوا ديديكتيبل، يعني ماشي ديديكتيبل معنيتها يعني الضريبه ما كتبقاش عندنا عادي، الضريبه كتنقص من الضريبه، ما نبقى با لامبو عليها. اما كتكون نون ديديكتيبل، يعني اش سو فونسيون، هي ما كتعفاش ليا من الضريبه، يعني كنخلص على الضريبه. هذه كندير لها غير انتيغراسيون، كنحطوها في غير انتيغراسيون. الا كان ديديكتيبل كنديرو شراطي، بحال ما كنصحوا ما عندنا ما نديرو، كنديرو شراطي. الا كانت لا شارج نون ديديكتيبل كنديرو غير انتيغراسيون في الطابلو، كنزيدوها في الطابلو. فالطابلو هذا ديالنا اللي دابا، هذا الطابلو هذا كنزيدها فيه. هذا الطابلو هذا كنحطه هنا، الشارج اللي كتسمى نون ديديكتيبل كنزيدوهم هنايا. ولا كانوا ديديكتيبل كنديرو 10 شراطي، بحال شراطي تقدروا تشوفوا باش تفهموا مزيان. غادي نبداو كل اوبيراسيون. قلنا لي طاكس، بصفه عامه كاع لي زامبو اي طاكس سون دي شارج ديديكتيبل سوف ليس وليير والتي في. حنا نقول هما عندنا في الكور في القانون. دابا خاصنا كل حاجه عندها القانون ديالها، خاصنا نعرف القانون ديال كل حاجه. البروف عطاك واحد لونسومبل دي زانفورماسيون زعما ديال لي لوا دو فينونس. خاصنا نعرف كل حاجه كيفاش كنتعامل مع الفيسكال. نقلبوا على لي زامبو اي طاكس. هما البروف قال لك ان لي شارج زامبو تيل لا طاكس بروفيسيونيل، لا طاكس اوربان سون ديديكتيبل. كاع لي زامبو كلهم ديديكتيبل صوف اربعه. شوف هاد الثلاثه هاد اللي عطاكم ليس ولا ليير ولا تي في، هادو اللي تيكونوا نون ديديكتيبل. يعطيني وحده من هادو فين كنحطوها؟ كنديروها في الطابلو هذا، كنحطوها غير انتيغراسيون، كنزيدوها هنايا، كتسمى نون ديديكتيبل. الا عطاني هاد الثلاثه لياس ولا تي في ولا ليا، ولكن اي حاجه بغير هاد الثلاثه هادو راه كتكون ديديكتيبل. يعني اي امبو راه ديديكتيبل صوف هذوك الثلاثه، صوف لياس والتي في ليا، هادو اللي نون ديديكتيبل. فهاد لوكا دابا ديالنا حنايا، هاد لا طاكس هادي واش طاكس فيكي الضريبه على الطوب، واش هادي تي في، واش لياس، واش ليا غلا. اذا مادام ما هي لا اياس لا تي في اذا ديديكتيبل. اذا غنكتبوا اوبيراسيون بحال هكا. وديما خاص دير في الامتحان جيستيفيكاسيون. كيفاش كنجيستيفي لوبيراسيون ديالي في الامتحان؟ باش كنبغي ندير جيستيفيكاسيون طار، كنكتب لوبيراسيون الاولى، نكتبها ندير واحد بحال هكا ياك، ونكتب ليه. لا ما نكتبها كامله، عندي واحد راه كنجمع لوبيراسيون الاولى ندير ليه علاش زعما ندير ليه تو لي زامبو ياك، تو لي زامبو اي طاكس سون ديديكتيف.
sauf شنو قلنا sauf l'IS والTVA والIR هادو لي زامبلو تيكونوا نون ديديكتيف اذا هادو فين كنزيدوهم غير انتيغراسيون كنزيدوهم هنا كنحطو فيها هي انتيغراسيون شحال المونطون ديالو ديال الثلاثه هادو شحال الا كانوا هادو كنحطهم هنا الا ما كنديرهمش فهاد كحنا عندنا هنا هاد لاطاكس هادي كي دايره ديديكتيبل دونك غنكتب هنا لاطاكس كي دايره عندنا هنايا ديديكتيبل هاد لامبلي عطاني هو لاطاكس سيفيل الا مازال ديديكتيبل غنديرو فيها هنايا رقم ديما صح فاش كتكون شي حاجه ديديكتيبل كنديرو 10 الا كتسمى با دو ريكتيفيكاسيون فيسكال كنكتب ليه با دو ريكتيفيكاسيون فيسكال pas de rectification fiscale صافي نديرو اوبيراسيون ثانيه اوبيراسيون ثانيه عطاني بيناليتي فيسكال بو انسيفونس اول حاجه فين نشوف بيناليتي في القانون فيسكالمون حنا في الشارج دوزنا كونطابلومون عادي دوزنا اون طونكو شارج ولكن في فيسكالمون الدوله كاع لي بيناليتي لي ماجوراسيون لي زاموند سون دي شارج نون ديديكتيف يعني كنخلص الضريبه عليهم لي بيناليتي لي زاموند لي ماجوراسيون سون دي شارج نون ديديكتيف كنحفظوها هذه القانون اذا غادي نكتب لا ريبونس غادي نمشي غادي نكتب اوبيراسيون غادي نكتب ليه بيناليتي ياك بيناليتي ياك سو سون دي شارج non déductibles. Non déductibles. Donc, à rien intégrer. rien كتحفظ rien intégrer. أي حاجة كتكون non déductible كنزيدها هنا. بهذا القانون كنبدا حافظ كل حاجة عندها قانون ديالها. بيناليتي دامون كنعرفوا في الفيسكاليتي في لوا فينونس عندنا non déductible rien intégrer. إذا غادي نزيدوها هنا المونطون. شحال المونطون ديالها؟ يعطيني في الثمن. عطاني المونطون ديالها هو 3000. وغنمشيو نحطوه في لاكولون تاع غي انتيغراسيون 3000 هنا كنزيدو هنا كندير 3000 غادي نمشي عاوتاني لوبيراسيون اللي موراها اللي هي شنو هي اشا دو فو هاد لوبيراسيون صحيناها كونطابلومون عند امجار اي حاجه كتصحها كونطابلومون اذا صافي ما كنصحاش فيسكالمون اذا بغيت صحيناها كونطابلومون شنو كتقول لي با دو غوتريتمون فيسكال عشان تقول لي ديجا ريكتيفي كونطابلومون با دو غوتريتمون فيسكال كنكتب بحال هكا كما كيدير هو كيدير با دو ريكتيفيكاسيون فيسكال ولا با دو غوتريتمون فيسكال اوبيراسيون 3 نقولوا لي با دو غوتريتمون فيسكال با دو غوتريتمون ما كنصحوهاش فيسكال با دو غوتريتمون اذا ما عندي ما نصححها اذا كنجوج راسي كنمشيو لوبيراسيون اللي مورا اي اوبيراسيون صحينا كونطابلومون ما كنصحوهاش فيسكال الا في حالات خاصه نشوف الحالات الخاصه نشوفهم من بعد غنمشيو لوبيراسيون اللي موراها salaire d'existe 45 000, ce salaire correspond à un salarié qui n'exerce aucune fonction au sein de l'entreprise. حنا هذا السالاري هذا ما عندوش aucune fonction au sein de l'entreprise. ماشي معنيتها هذا يعني هذا موظف شبح حنا بارمي لي كونديسيون باش تكون لاشا ديديكتيبل كاين واحد لي كونديسيون مهمين كنشوف واش ديجا عندي في هذه الورقه ولا ما عنديش ديجا كانوا عندي انا نقلب عليهم لي كونديسيون باش تكون شا ديديكتيبل باش تبان لكم انا حافظهم ممكن عاد نقول لكم باش تلقاوهم لي كونديسيون باش تكون انشاء ديديكتيف
زيد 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 زيد. هذا الكون تاع امجار هذا. ها هما هي لي كونديسيون جينيرال دو لا ديريكتيفيتي دي شارج. ماشي كتكون زعما كتكون معفيه من كتعفى من الداير. خاص تكون لا شارج دو تي اونغاجي دون l'intérêt d'exploitation. Il doit être appuyé par des pièces justificatives. Il doit être engagé au cours d'exercice. هادو parmi les conditions مهمين. وكاين واحد لا كونديسيون مهمه اللي بروبوزاج هي هذه. خاص تكون لا شارج كي دايره. خاص تكون لا شارج افيكتيف ماشي افيكتيف. خاص تكون غيال. اون شارج تكون تاع بصح. بحال دابا هاد لا شارج هادي كي دايره. هاد لا شارج ني با افيكتيف. يعني سي اون شارج فيكتيف خياليه. لان هاد السيد هذا موظف شبح. بحال حنا كنخلصوا كنوهموا الدوله اننا عندنا واحد الخدام واحد لومبلوي خدام معنا وكنعطيو ان سالير. هو راه ما كاينش. حنا بحال اشنو كنديروا؟ بحال كنغونفلي لي شارج. الشركه شنو كدير؟ كتكبر لي الشارج باش تخلص موان دامبو. اذا حنا بحال كنخلصوا اون شارج اللي ما كايناش. اون شارج اللي كتسمى فيكتيف خياليه. سي اون شارج ايماجينير. اذا حنا خاصنا شارج تكون غير باش فهمتوني. ويكون فيها دي بياس. يكون فيها زعما دي بياس برو ماشي بياس بروبون. تكون عندنا دي جوستيف. كنعطيو انساير فين هو الخدام هذا. فين هي بيتان دو بي ديالو. فين هما داكشي ديالو. فين هما لي بياس تاع جوستيفيكاتيف انه كيخدم كيجي بوانتي. وفين هو فهمتي. ما لقاوش كامل. اذا هاد لا شارج خياليه فيكتيف باسكو هذا لا اوكين فونكسيون او سان دونتربريز. اذا سي اون شارج فيكتيف. اذا نون ديديكتيف. يعني مادام فيكسي باش تكون نون ديديكتيف خاصنا نخلصوا على الضريبه. اذا نديرو غير انتيغراسيون. غادي نكتبو هنايا شارج فيكتيف. دونك نديرو غير انتيغراسيون فيكتيف. دونك implique à réintégrer. والمونطون كنزيدو هنايا ديال réintégration غادي نديروه مونطون 45000. نديرو مونطون 45000. المونطون هو كنزيدو réintégration. اي حاجه كتكون ماشي عاديه ولا هذه كندير فيها انتيغراسيون. غادي نمشيو عاوتاني les cotisations patronales relatives au salaire. دوكا يعني قالوا لي هاد البيرسون كنخلص عليه الصالير وفي نفس الوقت شوف كنخلصوا عليه سي لي شارج سوسيال. سي كنخلصوا عليه. اول حاجه ديجا لو برينسيبال. شنو البرينسيبال اللي هو الصالير ديالو ماشي على صواب. الصالير ديالو اصلا يني با زعما يني با غير الصالير ديالو ايماجينير. اذا حتى اي حاجه تابعه ليه لا سينيسيس وداكشي كامل اللي تابع للصالير تما غيكونوا بحالو. تما نو سون با ادميس اون ديديكسيون. كان البرانسيب اللي تقول لي واحد البرانسيب اللي كنطبقو كيتسمى لو برانسيب l'accessoire suit le principal. l'accessoire suit le principal. اذا كان البرانسيبال اللي هو الصالير نون ديديكتيبل اذا اي حاجه تابعه ليه اي حاجه اكسيسوار ديالو هي كتكون نون ديديكتيبل. كاين ان برانسيب فيسكال اللي تقول لي l'accessoire suit le principal. نكتب البونس نكتب ليه بحال هكا. نكتب ليه l'accessoire opération 5. نكتب ليه l'accessoire suit le principal. Donc charge non déductible réintégré ثاني حتى المونطون هذاك 7600 عطانا التمرين حتى هو réintégré ديال كوتيزاسيون.
دونك ما كملتش هاد لوبيراسيون. ماشي لوبيراسيون اللي موراها. قال لي هنا كوتيزاسيون باترونال فيرسي ا ان كيس اوتونوم دو روتريت. هذه علاش هذه الكاس سوسيال عاديه هذه. ما كاش عندها علاقه مع الصالير ديال هذا الشيء هذا. هذه كنخلصوا كوتيزاسيون باترونال فيرسي واحد لاكيس، واحد الصندوق ديال كنمشيو نجلسوا في واحد الصندوق ديال الضمان الاجتماعي للتقاعد. كونفرتي كوتيزاسيون عاديه هي الشارج ديديكتيبل عاديه، ماشي الشارج نورمال عاديه، اذا ديديكتيبل. إذا opération 6 une charge normale déductible. إذا 6 تقول الشارج كي دايرة شارج ديديكتيبل، إذا كندير فيها 10 ضغط. أي حاجة كتكون ديديكتيبل ما كنصحوهاش، بعد ما نصحوها كنديرو با دو ريكتيفيكاسيون فيسكال، با دو ريكتيفيكاسيون. نكمل. التوني دو ترافاي. التوني دو ترافاي هادي سي شارج عادية. علاش عادية؟ باسكو سي شارج كي لي على الاكسبلوطاسيون. الاكسبلوطاسيون في لانتيغي دو لونتربريز توني ديال الخدام، اذا ديديكتيبل عاديه. اذا اوبيراسيون 7 غتكون ديديكتيبل. اذا 7 هي غتكون شارج ديديكتيبل شريطه حتى هي. غنمشيو دابا اوبيراسيون 8. قلنا لي طاكس، قلنا كاع لي زامبو اي طاكس سون دي شارج ديديكتيبل سوف ليس والتي في ا وليا، هذوك اللي نون ديديكتيبل. اذا هاد لا طاكس هادي ما هي تي في ا، ما هي ليس، ما هي ليا. دونك سي اون شارج ديديكتيبل. اذا عندك ويت، اذا ويت سي اون شارج ديديكتيبل. اذا اوبيراسيون ويت شارج ديديكتيبل حتى هي. اذا غندير فيها شريطات. غادي نكمل. ماشي دابا دوبيراسيون 9 مارشانديز بيي مينو اونكور روسي. قلنا لي صحيناها كونطابلومون. اي حاجه صحيناها كونطابلومون ما كنبقاش نصحها فيسكال. اذا هنا عندي هنايا با دوكتيفيكاسيون فيسكال. ما بقاش نفكر، ما بقاش نجي نشوف فيها مادام صحيناها كونطابلومون ما بقاش نصحوها فيسكال. اذا عندي اوبيراسيون 9 نكتبو با دوكتيفيكاسيون فيسكال. اوبيراسيون 9 pas de rectification fiscale. كنديرو شراطي حتى ما نصحو فيها. كنجي اوبيراسيون 10 قلنا مارشانديز روسي مينو اونكور فاكتوري. هاي سي اون شارج نورمال ديديكتيبل. هي شارج عاديه، ما عندي ما نصح فيها ما والو. سي اون شارج عاديه. لي ماجوراسيون دو غوطار قلنا قبيله كاع لي ماجوراسيون ولي بيناليتي ولي زاموند سون دي شارج non admises en déduction non déductible. Les majorations, les pénalités ou les amendes ديما charge non déductible. دول ما كترحمنيش، كنخلص الضريبه عليهم. Les majorations, les pénalités ou les amendes في القانون. Ce sont des charges non déductibles. كنت تشوفوا majoration عفوا charge non déductible. إذا هنا les majorations
C'est une charge non déductible. Charge non déductible. Donc c'est donc réintégrer أي حاجة اللي كتكون non déductible كندير ليها réintégration في الطابلو ديالي. كنمشي للطابلو وكنمشي ندير لك نقلب على شحال المونطون ديالها 4400. إذا 4400 كنحطوها réintégration. تبعي معايا 4400. نكمل عاوتاني التمرين. عندنا هنايا افونس فيرسي او فورنيسور، هادي صحينا ديجا كونطابلومون، قلنا اي حاجه صحينا كونطابلومون ما تبقاش تصحى فيسكالمون، دونك دوز با ريكتيفيكاسيون فيسكال. افونس فيرسي او فورنيسور. الى هنا با دو ريكتيفيكاسيون فيسكال. غنديرو فيها شراطي. نكمل. بقى لي عاوتاني تشوف الاوبيراسيون اللي موراها. لي دون اوكترويي او زوفر سوسيال. لي دون كاين عندنا ثلاث انواع ديال لي دون. دابا لي دون عندهم واحد التريتمون فيسكال سبيسيال. غادي نبداو بلي دون شنو هما الهبات التبرعات. الشركه تعطيهم الشركه ديالنا كتخرج واحد الهبات اللي ما كتعطيهم الجمعيات الخيريه. كاين لي دون فيرسي وزوفر سوسيال. كاين لي دون اوكتروي كلوب ديواك مثلا الكلوب اي حاجه بصفه عامه. لي دون اللي تكونوا فيما نسمعوا كلمه اوفر سوسيال، اوفر تقول كلمه اوفر هذه سوسيال. هاد لي دون هادو عندهم واحد لا ليميت، يعني الدوله كتقول لي راه هما كتنقصهم من الضريبه، ما يمكنش تنقص المونطون كامل. كتحسب واحد لا ليميت فيسكال. شي لا ليميت فيسكال كنحسبوا لا ليميت، شي لا ليميت فيسكال كنحسب شحال زعما الدوله عندها الحق ديال النقص التقصيه من لامبو. البلافون اللي عندي باش نعرفوا حنا البلافون اللي عندنا. كنمشي نحسب لا ليميت فيسكال. كيفاش كنحسب هاد لا ليميت فيسكال؟ لا ليميت فيسكال ديال لي دون لي دو سوسيال. لا ليميت فيسكال شنو كتساوي؟ ديما كيساويو، كنشدو ديما شيفر دافير اون طاكس وكنضربوه جوج في الالف. الالف بحال كتقرا ماشي في المية، جوج في الالف، يعني كنضربو جوج تقسمو على 1000. غنطبقوا هاد القاعده. عطاوني هما الشيفر دافير اون طاكس شحال كيساوي في التمرين. الشيفر دافير عطاوه ليا ها هو 3 مليون 500 ميل او طاكس. ديما كنهضروا ماشي تي تي كنهضروا على القانون او طاكس، وكنضربو بجوج على 1000. شدو 3 مليون 500 ميل، 3 مليون 500 ميل وجوج مقسومة على 1000. دونك حنا اختزلنا هاد الزروات 1000 مع 1000 غتبقى ليا جوج 3500 هي 7000. إذا لا ليميت هي 7000. حنا اون دوا با ديباسي سات بي. غنشوف شحال دوز كونطابل لي شارج، واش فات 7000 ولا لا. إلا كان فات على الفرق، داك الفرق كنغيانتيغريه ليه كيخلص ليه الضريبة. كنديرو كنشوفو شحال دوز الكونطابل في هاد لي دون وزوفر سوسيال. هنا الكونطابل شحال دوز؟ دوز 20000. شحال بلافو عندنا؟ 7000. اذا هنايا الكونطابل دوز 7000، هو الكونطابل دوز 20000. وشحال لا ليميت؟ 7000. يعني كنديرو ان كليك، كنديرو 20000. الفرق هذاك الفرق كنغيانتيغريوه. 20000 موان 5000 اللي هو 13000 كيكون غيانتيغري، يعني خاصني غيانتيغري ليه.
أغيانتيغ. نقط 13000 هذه أغيانتيغ. إذا كنمشي كندير 13000 أغيانتيغ، هي شحال المونطون هو 13000. كندير اللي كنحطو في لاكون غيانتيغاسيون، كنمشي نديرو في الطابلو ديالي. هذه أوبيراسيون قلنا، أوبيراسيون شحال؟ أوبيراسيون 12. أوبيراسيون 12 هي هذه. إذا أوبيراسيون 12، أوبيراسيون 12 حنا فهمنا دابا، قلت لك ليكسبليكاسيون ديالها، فهمت كيفاش تنحسب كامل. غادي جاي ندير لا ريبونس فيها. نتوما في الزعما راه تبداو تشرح دوك تكتبوا ورقه، كتكتبوا هنا البروف دون اوزو سوسيال، كديروا ديديكتيبل دون لا ليميت، فهمتي، دي دو بومي دو شيفر دافير او تاكس، وتحسبوا داك الشيء كامل كيفاش تكون دابا هنايا، وكديروا غير انتيغراسيون ديال ديك 13 هنايا. نتوما البروف شرحوا لك ديك الاكسبليكاسيون ديروا لي هنايا في الطابلو هذا 13. غادي نمشيو اوبيراسيون اخرى، لي دون octroyés à la fondation les dons octroyés au club d'Ivoire. هنايا إلا قال لكم لي دون فيرسي à des organismes اللي تيكونوا دانتيغي جينيرال، اللي عندهم واحد الأهمية اجتماعية. دابا هاد النادي ديال الوداد، هو النادي هذا راه هو ماشي نادي عادي، انه شنو كيحمل هذا، كيدافع على القميص الوطني ديال البلاد، القميص الوطني. دونك هاد لي دون هادو عندهم واحد الانتيغي جينيرال بالنسبه للدوله، بالنسبه للراي ديال البلاد. إذن هادو ils sont déductibles. كاع لي دون اللي تيكونوا فيرسي à des organismes qui sont reconnus d'intérêt général ولا sont reconnus d'utilité publique تيكونوا déductibles. إذا لما كندير فيهم شراطي، إذا هاد لي دون هادو déductibles، ما عندي ما نصح، ما عندي زعما من غيانتيغري فيهم. إذا علاش؟ أما هاد لي دون هادو اللي تيكونوا قلت انا لا فونداسيون محمد الثاني ولا ليت كونت، حتى هادو لا فونداسيون محمد الخامس، مؤسسة محمد الخامس، عطينا واحد التراث من عطينا مؤسسة محمد الخامس ديال ضد، فهمتي، محاربة كونسير السرطان. إذا تما سون دي دون غير سي زورغانيزم كي سون ريكوني دانتيغي جينيرال، تما سون ديديكتيبل. ولكن هاد دي دون هادو سون اوكترويي او كلوب دي فوت دو كارتي، هادو عطينا واحد الفرقة ديال ديال الدرب، ديال الهواة، فرقة ديال الدرب ديال الكرة. هاد واش هاد لي زورغانيزم هادو يسون ريكوني دانتيغي جينيرال، واش واش معترف بهم هاد الكلوب هذا ديال الدرب؟ لا. اذا هذا نون ديديكسيبل، اذا هذه نون ديديكسيبل، وهادو ديديكسيبل. يعني 14 15 سون ديديكسيبل، ولكن 16 نون ديديكسيبل. شنو نديروها؟ اذا قلنا 13 و 14، 13 و 14 شي حاجه 11. لا لا، او درنا 12. فهمتي شي حاجه واقيلا في لوبيراسيون، المهم ماشي مشكل. 13 و 14 قلنا سميتو. دونك هنا لي دون عندنا كي دايرين 14 و 15. دونك هنا قلنا بالنسبه لي دون، لي دون هما اوبيراسيون نيميرو شحال؟ لي دون من بادين من 13.
لوبيراسيون ما عرفت نقزناها، ما عرفتش فين هي. المهم ماشي مشكل، حنا ندير لي دون 13 14 15. لي دون هما هادو 13. نقص نشوف بيقاس، نعاود نرجع ليها، نرجعو ليها ونشوفوها فيريفيوها. 13 14 15. درنا لي دون اوزور صافي حسبناهم. عندنا لي دون الاخرين من دي ديكسيبل، هاد 14 واش حسب لكم راه سون دي ديكسيبل. 15 تا هما دي ديكسيبل، ولكن درنا لي دون ديال اوبيراسيون 16 non déductibles. علاش؟ باسكو نو سون با reconnus d'intérêt général. كاع لي دون تكونوا ما عندهمش واحد ديوتيليتي بيبليك تكونوا نون ديديكتيبل. شحال المونطون ديالهم؟ المونطون هو 2300. غيانتيغريوهم هادو كندير لهم غير انتيغراسيون. نديرو 1300. قاعدة دابا اوبيراسيون 17. 17 prime d'assurance incendie payé le 1/10 2019. Il couvre la période du 1/10 2019 au 31/7 2020. قلنا حنا هادي ديجا صحينا كونطابلومون، اذا عندنا صحفه فيسكال، اذا كنديرو با ريكتيفيكاسيون فيسكال. اوبيراسيون 17 با ريكتيفيكاسيون فيسكال. اوبيراسيون 17 عندنا با دو ريكتيفيكاسيون فيسكال. pas de rectification fiscale. دابا ملي كملت اش بقى لي انا؟ بقى لنا واحد اللعيبه ما درناهاش. عطاني في دوني، خاصنا نزيدو في دوني. قال لي قال لي في التمرين عطاني ديجا لي برودوي جينا في التمرين. هذه ما في التمرين. في التمرين هذا اللي عندي هنا خاصك نزيدو في الاول، نسيناها. عطاني في الاول لي برودوي اش كي دايرين. لي برودوي نو امبوزابل. عطاني في امبوزابل كيساوي 20000. لي برودوي نو امبوزابل، نو امبوزابل كيساوي 20000. زيدو من التمرين لي برودوي نو امبوزابل. ديما لي برودوي نو، عطاني بحال هكا، عطاني لي برودوي نو امبوزابل يساويو 20 مليون. حنا ديما لي برودوي جوج حوايج عندنا. اذا كانوا امبوزابل كنحطهم هنايا، ديما في الطابلو ديالي كنحطهم هنا في الطابلو، كنحطهم في هاد البلاصه هادي. كنحطهم في هاد لاكولون هادي اللي كتسمى ديديكسيون. كنديرهم هنايا لي برودوي نو امبوزابل اللي هنايا. اما نحطهم في الاول، نحطهم في الاول نكتب في الاول، اما نكتبهم في الاخر، اللي بغيت ماشي مشكل. نقدروا نديروهم هنايا برودوي نو امبوزابل. نديرو شي المغاير ماشي يبان ليا. نكتبو برودوي نو امبوزابل. كنحطو المونطون ديالنا 20000. ابخي كندير الطوطال، كنجمعو هنايا، كنديرو الطوطال ديال هادشي كامل. الطوطال كنديرو تاع هادشي كامل. كنجمعو هادشي كامل اللي هنا عندنا في التيبل في الكريم، عندنا في ريانتيغاسيون ديديكسيون. هادشي كامل كنجمعو الطوطال هادشي كامل. يعني كنديرو مجموع تاع هادشي كامل اللي في ريانتيغاسيون كامل، في ديديكسيون كامل.
نديرو 3000 بليس 45000 بليس 7600 يعطيوني هادشي كامل نحسبوهم. نديرو 3000 بليس 45000 بليس 7600 بليس 4400 بليس 13000 بليس 2300 نقولو بليس 15300 15300 égal 75300 عطاتني 75300 75300 عطاتني نجمع هادشي كامل عطانا 75000 وهنا عندنا ديجا في الطوطال ديال ديديكسيون عندنا فيها 20000 عندنا وحده عندنا 20000 نجمعو هو 20000 هنا 20000 إلا كنجمعو هادشي كامل ماشي كامل ابخي كنحسبو دابا ملي درت ليطاب كامله شنو كندير موراها كنحسبو لو ريزولتا فيسكال شنو كيساوي ريزولتا فيسكال القاعده ديالها ريزولتا فيسكال كيساوي لو ريزولتا فيسكال كيساوي ريزولتا كونطابل ريكتيفي بليس في غي انتيغراسيون ناقص في ديديكسيون هي القاعده ديالها في الدوكا ديالنا هادشي اللي كنديرو حاليا اذا عندنا لو ريزولتا فيسكال يساوي لو ريزولتا كونطابل ريكتيفي كيف عندو ريكتيفي ديجا حسبناها في السؤال الاولاني كنا لقينا لو ريزولتا كونطابل ريكتيفي عقلتو كنا حسبناه ها هو قال لك يساوي شحال 305500 دونك غادي نديرو 305500 ريزولتا فيسكال كيساوي قلنا 305500 زائد توتال غي انتيغراسيون شفنا دابا غي انتيغراسيون هما هادو هما 75300 وعندنا لي ديديكسيون هما 20000 عندنا وحده برودوي نو امبوزابل الجمله ديالنا 20000 دونك نديرو بلي 75300 موان 20000 بلي 75300 ناقص 20000 كنلقاو لو ريزولتا فيسكال يعني نديرو 305500 زائد 75300 ناقص 20000 égal 360800 غادي نلقاو 360800 دونك هذا هو لو ريزولتا فيسكال حسبناه كملناه دونك حنا كملنا دابا الريزولتا فيسكال كملنا التمرين هذا دونك طبعا شفتكم هاد لونجيستخمون ديال هاد اللايف هذا وقراوه حاولوا تخدموه مزيان حتى صيفط لكم التمرين كامل غنصيفط لكم هاد سميتو وخدموه ولا كان شي هوماك قولوها ليا